هذه اخويا عبد الرحيم تقدر تكون الوالدة عندها سمنات، تكون دخلات لمرحلة التسمين. هادي راه بقات تحكينا هنا. هذيك راه بنت. اه لا، دخلات مع واحد النعجه وبقات. آه. مخرجين مسكين. تعال غادي نمشيو عندنا. مسكين. خير ما يختم به. الله يكبرك ويرزقك. عبد الرحيم، شوف، تفكرت حماد. كاينة. والله la pile تنتفكر هاد l'alpine، هاد الفحل اخويا قلت لي جا من فرنسا. هذا مستورد من فرنسا، l'alpine، تبارك الله، جاب واحد الصديق ديالي. هذاك دابا تقريبا ربع. تبارك الله، ما يعرفش يجمع فمه. اه، كيجمع. تيجمع واللي وعاش يزيد يعطي الانتاج مزيان. إيه، سبحان الله. خصوبة المعزه، شحال يحلب حوالي ساعه؟ دابا حاليا حقا يلاه كانوا كيعطيونا تقريبا واحد الوحدة بعدا كتعطينا فيهم 2 لتر، وحده اخرى كتعطينا ايترو. المهم كنجبدوا من هادو كاملين واحد 5 لتر ديال الماء الحليب في النهار. 5 يطرو؟ اه. تبارك الله. كل وحده كناخذوا منها شويه. الماكلة ديال بصح ديال شوية الصيف. آه، بحال 3 دراهم. 3 دراهم في النهار. مقابل يطرو نص الحليب. 5 يطرو. 5 يطرو. 5 يطرو كلهم. زوينه. بحال تقول 5 يطرو، بحال كتربح معاهم واحد 25 درهم في النهار. اللهم بارك. مزيانة. تبيع الحليب اخويا عبد الرحيم؟ آه، كنبيع لواحد السيد كيجي كيدي. يرضع به وليدات ويشري. كيدير الوليدات وداك الشيء. والله حيت هو اقرب حليب للام هو حليب العزه. آه. هو كيعجبو سبحان الله العظيم، كيجي يتقدى كيدي. هو طبعا كيطلع من الخدمة عندنا هنا، كيطلع هنا كيدي 5. شحال تبيع لي طول؟ كنبيعو ب 15 درهم. وراه الثمن مراد مناسب. صراحه، وان شاء الله حنا غادي من بعد ملي نلقاو يرضي الاتساع عليك. غنجيبو كثير، غنجيبو منا كثير، وغنديرو ديك الخدمة ديال الناس اللي كتبان لك المعزه كتدخل كتبلاصه، وكنديروا لها l'appareil ات، داك الشيء غيولي ان شاء الله مزيان. اه، وهاد الماعز على l'alpine شحال هو عندك دابا الساعة؟ دابا عندي تقريبا عامين. عامين. واش تيولد ويعيدل ولا تيولد غير مرة واحدة؟ آه، تقريبا كيولدها مرة واحدة هو. هذا هو الاشكالية اللي قالوا لي. ماشي بحال الاخرين. ماشي بحال المرسيانه. ماشي بحال المرسيانة. شي المرسيانه اخطر منه انتاج، لا في الحليب ولا في التعيديد والولاده. سبحان الله. وعاشت المرسيانه، تتعيش في جنوب اسبانيا، عكس l'alpine تتعيش في جبال الألب، الاصل ديالها الاول. يعني داروا ديك الغريزة وكل باقا باغا تتج، باغا تهز. آه، سبحان الله العظيم، هذا الشيء علاش هي كيكون عندها الانتاج شوية قليل. اه، ان شاء الله المرسيانات هي موفقه. ان شاء الله. وان شاء الله تدخل من برا، وهذه كلها سلعه ذهبيه، حيت اللي عنده معزة بحال هادو تيحلم لنا كما دار السي احمد، كبر بها الصغير. صغير فعلا. آه. ان l'alpine، عزيزي المتابع، اول اشهار، اول ما بانت في المغرب هاد l'alpine. l'alpine، آه. انا اول مرة غنعرفها، عرفنا عندك في اخر اسمح لنا، كنعرفوا عندك في القناة ديالك. سبحان الله. ايوا صافي، بدينا نتعمقوا فيها شويه. اه، اذا الظهور الاول ديالي في اليوتيوب ما كانش بالسردي ولا بهذه، كان ب l'alpine. كانت l'alpine. باش عرفوني المغاربه. سطح في الرحمه. سطح في الرحمه عند احمد ابو عبد فشوف الرحمن. داك الفيديو سيدي احمد، النتيجة ديالو كيفاش الحمد لله دايره. زوين، راه قال لي السي عبد الرحيم بانه وباش جميع ان ال ferme ماشي داكشي ديال الحليب نفرقوه، هاجي البيض نعطوه. ال ferme خصها تخلص. تخلص داك الشيء. اه، ال ferme خصها تادي بعدا تجبد هي رزقها. اول حاجة كتولي عندك الولاعه فابور، اللي كتولي عندك الولاعه فابور. gratuit. اه، ماشي بحال الولاعه وكتخلص عليها. الله الله. وديك الساعة اللي جات من فوق الولاعه ربح. آه. اذا غنختموا هذا الفيديو هنا. شد لي واحد الدقيقة الحكم مع السي عبد الرحيم وبو زكريا. فهنا بين ظهراني وبين الرجال صاحب ضيعه والتقني، واش شريك ولا غير تقني؟ وشريك وتقني وكل شيء ديالو. خصوصي مي دولة. اش من معهد خرجتي منه؟ انا اخوي في الاكاديميه. أكاديمية، تبارك الله. إذا هنا شباب درسوا بعناية واستافدوا من الوقت وحولوا لواحد الطاقة. السي عبد الرحيم قال لك السطح وسباتة. داك الشيء صراحة ملي بدينا في السطح ديال السباته. الله على خويا. الله، zéro تباته. zéro التباتة، وكليتي منا الحمد لله، عيدنا من الماء الدار، تكسينا منا، كنا سمعوا. صغار شويه. سمعوا. عيدنا من الدار، كسينا منا، شرنا بها الماطر، دوزنا بها البيرميات، عاشوا معنا الله. الحباب، والحمد لله لقينا منهم الخير. الله. صراحه. الله. واش قالوا على ولاد سباتة؟ الزين وتباته. الزين والتباتة. تحية لأبناء سباتة وجميع العمالات ديال الدار البيضاء العزيزة الغالية والمغرب من طنجة للكويرة. الحمد لله. كاين عبد الرحيم وزكريا هنايا في الدروه، وكاين عبد الرحيم وزكريا تلقاهم في الداخلة ولا في ان شاء الله في المغرب ان شاء تلقاهم الله. في طنجه، من طنجه للكويره. ان شاء الله. هادشي اللي كاين. حنا مغاربه. تحياتي لك اخويا مول العوينه. والله الا شرف ليا. شرف لينا جيتي. حسيت بولاد ال domaine. والله العظيم جيتي عندنا شرفتينا وكبرتي بينا. شرف ليا. صراحة وحنا كنا كنشوفوك في اليوتيوب لا، شرف ليا. وحنا اليوم ما شحال في الشهر، في يومه الاحد 14 9. شهر 9. انا جيت للدروه دابا لقيت الناس طحات، بداية موسم فلاحي جديد. الله العظيم. وان شاء الله تجي المرة الجاية تلقانا كنحرشوا في شي بلاصة حنا اخرى. ضروري. عندنا شي عود كبير. ضروري. كنقلب على واحد، كنقلبوا على واحد العود اللي هو البروطو. بروطو. العود اللي كبير اللي عرف جوج لي تبارك الله كبار. كبار، داك هو ان شاء الله غنجيبوه. ما لقيتيش في المغرب؟ ما لقيتوش في المغرب، لقيت شي حاجة ولكن ماشي اصلية. غنجيبو شي حاجة البروطو. اصلية ان شاء الله، غنوليو نحرشوا بها. ديك الساعة نحرشوا بها ان شاء الله ونخدموا بها ونتفلعوا بها، وتجي ديك الساعة تشوفها ودير معنا شي فيديو ان شاء الله. إن شاء الله. كلشي قريب عند الله. ان شاء الله. وختم الفيديو بالدعاء الصادق لامير المؤمنين: اللهم انصره واعزه ولا تعز عليه، واجعله سندا وعونا لهذه المملكة المغربية ولشبابها. فبفضل الله سبحانه وتعالى ثم بفضل الملك كانوا التقنيين، كانوا المؤثرين، كانوا الرياديين، كانت الاغنام في مملكتنا المغربيه. وكاينه نقطة اللي قلتها غنختم بها، على ان هذا العام ديال 2026 عيد الاضحى سيتم تسقيف الاسعار. ان شاء الله. تسقيف الاسعار بامر وزارة الداخليه. ما يمكنش تبيع باش بغيتي الا بامر ديال الدولة. هذاك الشيء اللي كاين، وهذه مبادرة جميلة. درويش تا هو يعيش ولاد. اي واحد الناس عندنا في المغرب مساكن، كاين اللي ما كيذوقش اللحم على العام للعام. مساكن. علاش ما يلقاوش بواحد الثمن زوين ويبدا ياخذ ويخلي كاع يبدا ياخذ حتى وسط العام كاع؟ هادشي راه مزيان حتى الكساب، الناس اللي ولاو كيشريو البهيمة غيولي يدور على العام يبدا يبيع ديما. وبحال الدمايه موجودة عند عبد الرحيم، كاينه ذبحوا. كاين ذبحوا. الله يعاونك السي عبد الرحيم، تحياتك وشرفتينا، سي زكريا شرفتونا. الله يجازيك بخير. الله يبارك فيكم. بزاف. والعوين اخوتي، والسلام. الله يحفظك. ناضي داكشي.